خير. لا خماس لا باربيا. في فراخ من في فراخ. ايه اش بغيت؟ في فراخ. لحقت تغد كلشي. السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ صحة لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير ان شاء الله وبألف خير ان شاء الله. خوتي الغيبة هذه كامل راني عقبها، راني نغرس في تشينا البرتقال وراني نغرس الزيتون الفوق. هذا هو وقتي خوتي، نجي من الخدمة الصباح على 10 نجي لهنا direct. ورحمة ربي وين لهم شوية تشينا، خليهم يشوفوا شوية، خليهم. دعاولنا برك خوتي وفقنا ربي ان شاء الله في الفلاحة هذه، وان شاء الله غير الخير ان شاء الله ليا وليكم نتوما. السلام عليكم. الفيديو هذا الخوتي في اليوتيوب كامل هكذا باش تعرفوا باللي ما عنديش الوقت خوتي. كي تبعث لي message ولا كاش حاجة والله ما عندي وقت. نروح منا على 8 تاع العشية، نروح ندوش نتعشى نتحكاو الدراري ما نلعبش معاهم والله غالب، الخدمة هي الاولى ومن بعد ساهل. وتحياتي ناس البرجه، الناس البراجيه، خاطرش هما الاولى اللي راهم يجيو لهنا يديو السلعة من عندنا. تحياتي الناس البرج 34 لي 404 باشيه خالي تاع زمان، ولي مازدا، مازدا كاميونات. بالنسبة للمقرين هذاك والله غير سمحت منه، ما عنديش كاع الوقت باش ندور به. وري لهم سفيان واش عرفنا كامل، ها يشوفوا خاوتنا. même العين هذه naturelle، العين هذه naturelle جبناها من الجبل هذاك، خارجه من الحجرة. ولا سفيان؟ Oui. هكذا يكفي لها، ومن بعد نطوي الحالة هنايا يرحمها ربي. دوكا نديبلاسيو لحاجة واحدة اخرى. هاي السلام عليكم، coupez سفيان coupez.